شلع، اي واحد يضوجنا القلعة من مكانه قلع. احنا هنا يا شقاوة الثعالب، خصم الحكي احنا صادين الفرع. نديها باول واحد اللي هو اسمه ذر، يهتم هواية بشكله واهتمامه بالمظهر. 24 ساعة دايح ويفتر، ويحط الجل بشعره ما يهمه برد وحر. وثاني واحد هو مصطفى السمين، من عرفته وعرفني كل عمره مستعجل، بس كلش تاكل كل وجبة جدريه جدريتين، الله يساعد مطارك لو ادري شلون متحمل. وثالث واحد فيهم اللي هو اسمه هيثم، مطيز الدنيا ولا عبالك ابد ما يهتم، يتمنى ليك تفرك له ويقول عشت ايديك، والله ما يلام ابد اللي سماك ابو الايك. احنا عصابة سرسرية، احنا عصابة 100 100، احنا عصابة سرسرية، احنا عصابة 100 100، احنا عصابة سرسرية، احنا عصابة 100 100، احنا عصابة سرسرية، احنا عصابة 100 100. راجع لكم من جديد راح نسولف عن مجيد، يا مجيد ابو الحديد تعرفوا انتو اكيد، اللي هو اني خابص اهلي بالاغاني، اغني الراب وابويا يسمعني من بعيد. ما علينا بيه هسه خلينا نسولف على طارق، break dance عود وابد ما يفارق، كرامة بينا واحنا عندنا ناس تعبانين، شلون يسلم ويداوم بالمتميزين. وصلنا سادس واحد اللي هو منتظر، هذا علاقته قوية ويا المرتب در، يتحرك رجل آلي ولا عبالة انسان، ما ادري شلون راح يشغلوه سايق بالنيسان. راح نقول ابراهيم لا تتردد لا تخاف، حرف القاف يسوي غاء وحرف الغاء يسوي قاف، يا ما قلت له عدل كلامك حاول، بس ما يقبل نعيب على غمه وعلى المغاور. احنا عصابة سرسرية، احنا عصابة 100 100، احنا عصابة سرسرية، احنا عصابة 100 100، احنا عصابة سرسرية، احنا عصابة 100 100، احنا عصابة سرسرية، احنا عصابة 100 100. شق النيون.